الخوت، ها واحد السلام عليكم. قال لك عيش نهار تسمع خبار. قال لك اسيدي رئيس ديال الهلال السعودي اللي كيلعب فيه بونو مول الضحيكه، قال لك اسيدي اتصل بالجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. قال لك اسيدي كيدير معاهم les négociations، كيتناقش معاهم باش ياسين بونو ما يحضرش مع المنتخب المغربي في كاس افريقيا للامم اللي غادي تكون في المغرب. واش هذا من نيته؟ واش هذا نسى بان ريال مدريد كتبغات ياسين بونو بشرط انه ما يلعبش مع المنتخب في كاس افريقيا اللي كانت في الكوت ديفوار، ورفض ياسين بونو ريال مدريد ومشى للهلال السعودي غير على ود باش يلعب مع المنتخب في الكوت ديفوار. وجا دابا قال لك لا حقه ما حقه، حنا بغينا محتاجين ياسين بونو، ما خصوش يلعب مع المنتخب المغربي في كاس افريقيا للامم. ايوا شوف ليك، هذا هو اللي قالوا المصريين: رضينا بالهم والهم ما رضاش بينا. ايوا اش ظهر لكم؟ زعما غيقبلوا؟ مستحيل. اويلي، والله الا ملي سمعت الخبر الا تصدمت. اش ظهر لكم نتوما؟ وتهلاو.